الأخ أبو صفاء وصلنا وكان يقول إنه إحنا عندنا تكرمون حيوان بالبيت مأذينا، مأذي عندنا حلال مأذينا ومأذينا هذا الحيوان وإحنا حصرناه وقتلناه، فهذا هل يجوز أو لا يجوز؟ الجواب: إذا كان هذا الحيوان حيوانا بريا غير مملوك لمسلم جاز قتله. يجوز قتل الحيوانات البرية الغير المملوكة لمسلم، مثلا كرمكم الله كلب سائب، بزونة سائبة، زين، أي شيء مثلا، خاصة اللي مكاناتهم قريبة للمزارع أو هم بالمزارع أو كذا، عندهم يعني حيوانات كثيرة تجيهم من البر وتأذيهم، فهذه هل يجوز قتلها؟ نعم يجوز قتلها، يجوز قتلها وليس فيها لا إثم ولا كفارة ولا فدية ولا أي شيء آخر.